المقال اللالو يقادي مخرا أكنا مقبو أرد إرارا أجانيمي تولي عن ابي هريره رضي الله عنه قال نجيجني اتبعت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي فانا ندمجي وخرج لآيتي وقد خرج لحاجتي على جاسات منابهن جن وكان لا يلتفت نبي تبي آثار ملة جن فدنوت منه أكنا يشاندي ملان نبي طبعا زك يتمانينا قدي ملان المقال اللالو يقادي مخرا أكنا مقبو أرد إرارا أجانيمي تولي وكان لا يلتفت تبي آثار نبي ملة جيني كما ملة شاندي مجيني فدنوت منه عن الدين لي عاد جيني فقال نجيني إني أحجارا نقانا برباد جيني أستنفد بها السنجان قدان جيني ولا تأتني بأزم أمو لفيدان نتن دفن نيات جنيتي وانتني ولا روس فلتي دان نتن دفن دوب جيني وخيبي لدا جنيتي جيني فأتيته أكفتين تدفه يا جار بطرف ثيابي دقا قرد بطرف ثيابي فين توجو دقا قرد تدفه جيبو فوضعتها إلى جنبه كناچ رسول خايتين برادي مجيني وأردت أنه الراهين أسقرق الهجيني فلما قد نما سقرابو جرو واقيسني في الدفني براقر قلني جيبو فلما قد يقما جازا فتتجيني اتبعه بهن دقافانا اوف جيني دقانستان جاقودوني زوم جراتي قري قدو برباچي سمالي جيبو ومنستجمر فاليوتر نمني دقانستان جاقودو حقر قدو جي سنمانس دي بيته دقادانستان جاقوته خبشانين انتويني بشان فنيان مرة قوته ودوته صلاة خيني دنديسا كسبه كدو يهي دقا بچانس نجرتي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال نجيجيني أتى النبي صلى الله عليه وسلم بالربين دفيجين الغائطة بكا سقراتك جين فأمرني ناججت جين أن آتيه بثلاثة أحجار دقا سدين التدف الناججت جين فوجدت أجرين دقا لما أركت ديتين كدي فدي في جين والتمست الثالثة حسد فادا برباديتين أبي جين فأخذت روسة فلت بدكان فوده فأتيته بها أكست التدفي سدي قديني في دقا لما في فلت دكان النبي دفيجيو فأخذ الحجرين دقا لما نرافده تجيني وألقى الروسة فلتي درب جين وقال هذا ركس خن نجسا عنجي فلتي ثم فلتي ودلات جين رواية روسة همارين جتو جرا اسيساني تارتي تناف درب نجسا جيبو ركسن جين تانسلاتاتي نياتا جنيتي جيت مديسا مالي ركسن جوني